يلا فاطمة، رايح للشغل، تردين شيء اجيبك وياي من ارجع؟ من تجي جيب لنا وياك مسواق اذا قدرت. ماشي، بس هذا باغر لا تخليني نايم، قاعدي. يلا. يلا ماشي. والله سوي لي اكل، جوعان. خالة بعينك، ألف مرة قلت لك لا تقول لي خالة، أنا مثل أمك، فهمت لو لا؟ بعدين أنت مو كنت منطمر، ايش قعدك؟ يا خالة، امي ميتة، انت مو امي. عساك تلحقها إن شاء الله، شو وقت ما أجوع عود أسوي لك أكل، من يوم ما صار عندي أطفال وكرهت شكو طفل بالدنيا. يلا ولا انطمر، تف عليك وعلى جابتك، أمك ماتت وأنا ابتليت بيك، شوف إذا سمعت لك حس، لو شفتك طالع من الغرفة ما تلوم إلا نفسك. امي، امي، انا غلط، ما اجيب لك. يما، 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 والله انا مدليت. يما، انا غلط من علي هسه تمرين. لعينك مرة وحدة وانت بعدك سادع.